السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. النهارده معانا قراءة قوية جدا لحبايب قلبي مواليد برج الحمل بتاريخ 29 يوليو 2026. النهارده الاربع 29/7/2026 يا حبايب قلبي. النهارده الاربع ده تاريخكم يا حبايب قلبي. طبعا انا عامله لكم ديكور جديد يا رب يعجبكم. عامله لكم صوره برج الحمل علشان بعض الناس اللي بتقول لي انت بتتلخبطي في الابراج، فانا قررت ان كل برج هحط له الصوره بتاعته. طبعا ده رقمنا للتواصل يا حبايب قلبي. هنشوف النهارده قراءه برج الحمل، قراءة فنجانك. ايه الدنيا عندك هتمشي ازاي، وايه الاخبار بتاعتك، واهم حاجة تقولولي في التعليقات يا حبايب قلبي شيخة سعاد من اي دولة ومن اي بلد انتوا بتتابعوني. يلا يا حبايب قلبي ونشوف، نفتح نسمي الله ونفتح ونشوف قراءة فنجانك يا حمل. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. يا ميسر الأمور ويا مدبر الأحوال. طيب يا حمل، عشان أكد لك إن قراءتك مستحيل تسمعها في أي مكان تاني، اسمع مني وغير كل حواسك. غير كل طريقتك، غير كل أمورك، لأن قراءتك النهاردة اعتبر عابرة، كشف حساب لمراحل في حياتك، وانسى كل اللي سمعته من قبل. لأن النهاردة مش بس هتسمع توقعات، انت بتشوف شفرات روحك وكأنها هي بتتفك. فنجانك فيه بن ومية ولون غامق. الفنجان كأنه فيه نار انتوا حابسينها جواكم، ودموع مسحتوها في الضلمة عشان محدش يشوف كسرتكم، يشوف قد ايه صبرتوا، قد ايه شلتوا لوحدكم، قد ايه يعني كافحتوا لحد ما توصلوا للي انتوا فيه. الفنجان النهاردة بيعبر عن كلام كتير جدا جواكم، وعن امور انتوا بقالكم فترة او بقالكم مدة كبيرة جدا شغالين عليها. فحاولوا تهدوا وتركزوا معايا، واهم شيء اللي ينطبق عليكم تقولولي عليه. بصوا بقى هنا، وكأني بحكي حكاية. هنا حكايتكم بدأت من فترة قصيرة، لما نسيتوا نفسكم ولما تعبتوا واتخذلتوا وما لقيتوش حد حط ايده على كتفكم. طول الوقت شايلين حمل اتقل منكم. بتبص حواليكم تلاقوا المسؤوليات بتزيد، والمطلوب منكم ان انتوا تعافروا وتجاهدوا. حاولوا تهدوا. وجهة نظركم 100%، وكأنكم في بر ملهوش نهاية. انتوا بتناموا وعقلكم شغال. حاولوا تهدوا شوية. شايفة هنا كتفكم مشدود ورقبتكم بتوجعكم، وحاسة كمان يعني انتوا حاسين كمان صداع بيروح ويجي، بيخليكم مش قادرين تستحملوا كلمة من حد، وفي اي لحظة هتلاقيكم يعني عايزين تهدوا شوية. ولازم تهدوا الدنيا وتعملوا كل حاجة ببساطة، وحاولوا تفصلوا. قفلتوا على نفسكم باب اوضتكم، عايزين تشوفوا وش بني ادم، ولا عايزين تردوا على حد في التليفون، ولا محتاجين ايه؟ الفنجان هنا يعني بيطمنكم وبيقول لكم اللي فات ده يعني هنقول ان هو كان صعب والصفحة خلاص بتتقفل. الشهر اللي جاي ده مش شهر عادي، مش شهر جاي عشان يتعبكم، بالعكس ده كأنه جاي يحسم قرارات. بصوا هنا، انتوا هنا ماشيين في طريق مقفول، وفجأة بتلاقوا باب كأنه باب حديد مصدي كان قافل عليكم بقاله شهور. وعشان كده هتحطوا ايدكم في جيبكم وهتلاقوا المفتاح بإذن الله بسهولة. ايه رأيكم في موضوع متعطل او ورقة او فرصة انتوا فقدتوا الامل فيها؟ هترجع تتفتح وهتفرحوا من جديد. الخطوة اللي انتوا هنا هتمشوها بحساب وبطريق احسن من الطريق اللي انتوا فيه حاليا.
كمان هنا فجأة وانتوا ماشيين هيوصل لكم خبر او مكالمة هتخلي قلبكم يرفرف. اقدر اقول ان هو رد انتوا كنتوا مستنيينه، او كلمة يعني كأنها طبطبة ليكم، هتعتبروها حقكم وهتعتبروها رد اعتبار، وكأنكم هتشكروا ربنا على كل حاجة. التعويض المرة دي مش مجرد كلام، ده جبر خاطر هيداوي كل لحظة حصلت في حياتكم، وهيداوي كل لحظة زعل انتوا عشتوها. انا مش عايزاكم تزعلوا، سيبوا الامور تمشي طبيعي، بس هنا خلوا بالكم من الحتة دي. وانتوا ماشيين في السكة دي هتلمحوا ناس واقفين على جنب وبيضحكوا في وشكم وبيواسوكم، بس عينهم مركزة في كل خطوة بتخطوها، ويتمنوا لو تقعوا. زمان كنتوا بتطبطبوا عليهم وبتعدوا وبتقولوا معلش، لكن المرة دي انتوا كبرتوا وما بقاش عندكم طاقة للتمثيل ولا طاقة لأي حاجة. بصة واحدة منكم هتفهموهم ان انتوا كشفتوهم، وبكل هدوء، وهتمشوا وهتنسحبوا. وده اللي انا شايفاه الفترة اللي جاية انتوا هتعملوه. ومش كده وبس، كمان ده انتوا هتمسحوهم من حياتكم. هنا عندكم خطوتين وهتطلعوا لبر الأمان. ويمكن الفترة اللي جاية على نص الشهر كده المية المركونة دي هتتحرك بشغف، وهيرجع في حد هيرجع ينور طريقكم من تاني. هتحسوا ان في دم جديد بيجري في عروقكم، والفلوس اللي كانت بتطير هتبدأ تثبت في ايدكم، لان انتوا الفترة دي كان عليكم عيون كتيرة. في اواخر الشهر هتقعدوا حاطين رجل على رجل، وهتاخدوا نفس عميق قوي، وهتهزوا راسكم وتقولوا الحمد لله، انا هنا قدمت وفهمت، وقد ايه انا مبسوط بحياتي ومبسوط يعني ان ربنا اداني حمل تقيل لكن انا قده والحمد لله. في سفر وفي كلام، هنا في شنطة سفر بتتحضر، وفي امور واخدينها على صدركم قوي. هنا كأنه الماضي بتاعكم بيقول لكم تعالوا نرجع شوية للماضي. شايفة ان شباككم قفلتوه بإيدكم على نفسكم، وانتوا من الناس يعني اللي كانت شايلة الجبل اللي ما بيتهزش، القوة اللي بتعرف تتصرف، والضحكة اللي بتملي المكان. بس في القاع عندكم هنا مش كده خالص. القاع بيقول لكم ان في ليالي كتير جدا قعدتوا مع نفسكم بين 4 حيطان، ودمعتكم كانت على خدكم من غير ما حد يحس بيكم. كنتوا بتسلوا نفسكم وتقولوا هو انا ليه بطبطب على الكل، ولما بقى ما بلاقيش ايد واحدة بس تتمدلي. ليه بتقولوا لنفسكم كده؟ ليه مطلوب مني اكون السند والقوة للجميع، وانا جوايا محتاجة بس حد يقول لي معلش هات الحمل عنك شوية، يطبطب عليا، ياخد بخاطري. ليه ما بلاقيش كده؟ عندكم كلام ودايرة مقفولة من كتر الكلام. التفكير هنا يعني كأنه بياكل أكلكم، وده السر اللي مخلي رقبتكم وكتفكم زي الصخرة، ومخلي نومكم متقطع ومخكم شغال حتى وانتم مغمضين عينيكم. الأعراض اللي بتتفتي كأنها بتظهر عليكم. جسمكم شايل كأنه شحنة كهربائية زايدة عليكم، مش عارفين تصرفوها. هنا في ضربات قلب سريعة، وانتوا قاعدين رايقين فجأة بتحسوا قلبكم بدأ يدق بسرعة، وكأنه في حاجة بطنكم اتقلبت من غير سبب واضح، وده خوف من بكرة. البعض منكم عنده وجع أسفل الظهر، يعني كأني ظهركم بيقول لكم أنا شلت فوق طاقتي، خلاص ما عدتش قادرة أشيل تاني. البعض منكم عنده تنميل في أطراف صوابعكم، وتنميل خفيف. عارفين ده ليه؟ ده بسبب التوتر اللي انتوا حبستوه
جوه جسمكم، بدل ما تطلعوه وتنفجروا لا حبستوه في صريخ، في زعل، وعشان كده تعبانين. عارفين اللي جاي ايه؟ الفنجان هنا راسم خط ابيض عريض نازل، يعني مقسوم نصين. الخط ده سيف القرار. اول اسبوعين من الشهر انتوا مش هتكونوا يعني شايلين حمل تقيل، كله بيعدي، بس اهدوا شوية. هتكتشفوا انه في واحدة، والفنجان هنا جايب حرفها، حرف الميم والسين، يا ميم يا سين، قريبة منكم، بتنقل كلام وبتظهر ليكم ان هي حبيبتكم واختكم، وهي من وراكم بتقول اصلها شايفة نفسها، اصلها فاكرة روحها بنت عمدة، اصلها فاكرة روحها كذا، اصل كذا واصل كذا واصل كذا. فخلوا بالكم منها. اول ما هتلمحوا الخيط مش هتتعاملوا معاها تاني. هنا كمان يعني انتوا كبرتوا، اكتشفتوا اللعبة، وبدأتوا بتبتسموا ابتسامة هادية جدا، وبتعملوا بلوك من الحياة، وبتتسحبوا بطريقة رهيبة، لان ده هنا كلام كتير. وخلوا بالكم انتوا هتسيبوهم يخبطوا في بعض وهتريحوا دماغكم. من الناحية التانية شايفة النقط اللي نازلة لتحت ورا بعض، وده معناه ان انتوا الفترة دي في خير وفي تدفق مالي عالي. كان عندكم تعطيل في موضوع او في شغل او في اجراء معين او فكرة عملتوها، وحد شوه سمعتكم، شوه اموركم، وكل شوية يقولوا لكم الاسبوع اللي جاي، الاسبوع اللي جاي، في مبلغ انتوا مستنيينه. لكن في نص الشهر في حركة سريعة جدا، الفلوس هتتفك وهتوصل لكم، ومعاها عرض جديد او فكرة شغل هتخليكم تقولوا ايوه هو ده مكاننا الطبيعي، وهو ده مكاننا الصح، وهو ده اللي كان لازم نوصل له. في شخص مرسوم في الفنجان بملامح راجل او حد ليه سلطة عالية، كان رافض ليكم طلب او رافض ليكم موقف معين، لان في زمارة في رقبته. يمكن الحد ده هيوافق على الطلب، وهيوافق على الظروف اللي انتوا مريتوا بيها، وهيحصل كلام بينكم بطريقة مش مباشرة، بس الرد هيخلي عينيكم تلمع من جديد. الدايرة المقفولة واللي هي دايرة العاطفة، هنا بيقول لكم الدايرة المقفولة دي وسطها صغير جدا وبصة لفوق، يمكن ده رسمة قفل، وده معناه ان قلبكم حاليا قافل على نفسه الباب بالضبة والمفتاح، وكأنكم رميتوا المفتاح البحر. تعبتوا من العلاقات اللي فيها مجهود، تعبتوا من الاشخاص اللي بياخدوا وما بيدوش، تعبتوا من المجهود اللي انتوا طول الوقت بتبذلوه عشان تحافظوا على حد او تحافظوا على علاقة، وفجأة ما بتلاقوش الطرف التاني بيحافظ زيكم. الفنجان بيقول لكم سيبوا كل حاجة مقفولة دلوقتي. الفترة اللي جاية في امور هتثبت، وفي استيراد هيبة قوية جدا، لان انتوا هنا في طاقة يعني اعجاب مع شخص جديد خالص، او شخص قديم اتغير 180 درجة. هيحاولوا بالراحة ومن غير دوشة، هيكون فاهم ان العبور لقلبكم المرة دي محتاج اثبات وافعال، مش مجرد كلام حلو، لا، لان انتوا هنا بتصفوا الحسابات وبتتحولوا لناس تانية. المساحة البيضة دي معناها صفاء وراحة بال، لكن الأعراض الجسدية اللي هنا دي، الصداع والوجع والتوتر والحيرة، حاولوا تولعوا شموع، تقعدوا تشربوا قهوتكم وانتوا مرتاحين، حاولوا تهدوا وتقولوا لنفسكم ان انتوا عديتوا بكتير جدا من الصعوبات، وخلوا الفترة اللي جاية نجاحكم يرد عليهم. وخليكم فاكرين دايما ان الحمل لما بيتقل بيكون نهايته فرج، وبتكون نهايته
يعني جذرية ليكم. حاولوا تهدوا، انا شايفة لكم ان انتوا تعبانين وحيرانين ومتوترين. رقم 7 اللي عندكم ده هيبقى فيه عندكم علاقة مميزة بيه، وهتكونوا مبسوطين، وهتيجوا تبشروني بولادة الطفل اللي عندكم طفل جاي بإذن الله تعالى، لأن عندكم حمل والجنين بيتكون. وبكده تكون خلصت قراءتنا. يا رب قراءتنا تكون عجبتكم ونالت مرادكم. انتظروا مني كل ما هو جديد من أجل عيونكم. يا رب أكون قدرت أسعدكم حتى لو بحاجة بسيطة. هنتظر تعليقاتكم في الكومنتات بالديكور الحلو، بالقراءة الجميلة اللي لمست قلبكم. وطبعا أهم حاجة إن انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس للناس اللي لسه ما اشتركتش. تحياتي ليكم يا حبايب قلبي.